الطبيعة دواء الروح وملاذ من ضغوطات الحياة. اليوم في بين لينا واش انت كازاوي غنسولو ركاب ترامواي على واحد المحطة يمشيو ليها فين ما يبغيو يريحوا النفسية ديالهم. مرحبا بكم معنا. بارك الله فيك، شكرا. عليكم السلام ورحمة الله. وعليكم السلام. لاباس عليك؟ والله لا بخير. الحمد لله. والسؤال كما يلي: نفسية محتاجه مساليه في ال parc de la Ligue arabe، شنو هي اقرب محطة ليه؟ السمية ديالها la Ligue arabe، لا؟ جواب صحيح، parc de la Ligue arabe. لا، ما عرفتش، حيت انا ماشي من الدار البيضاء، انا من مراكش. ايوا مرحبا بناس مراكش. اقرب محطة ليها. Je pense c'est la محطة la Ligue arabe. تماما. ما عرفتش بالضبط. هي ال parc de la Ligue arabe. نفسها. اسم على مسمى. Le parc Ligue arabe. برافو عليك. كتمشي ليه مرة مره؟ كنمشي لها ديما، هذيك احسن متنفس في الدار البيضاء بالنسبة لي انا، هو فين تلقى فين يلعبوا وليداتك، فين ترتاح نتايا، زعما ما عندي ما نقول تما. كتاخذ ديما الترامواي؟ ديما الترامواي، عندنا ضروري la carte ديال الترامواي. ايوا المرة الجاية ان شاء الله. ماشي مشكل، المرة الجاية ان شاء الله. اليوم كازاوا عارفين باللي الترامواي كيوصل العديد من الحدائق والمتنفسات اللي كيريحوا نفسية الجميع، وحنا موعدنا الحلقة الجاية مع سؤال جديد.